شكون فينا اللي ما كيعشقش ريحة الطاجين ديال الدجاج معسل ومدغمر وواقف في المريقة ديالو مع داك الخبز ديال الدار سخون؟ هادي ماشي غير ماكلة، هذا جزء من الهوية ديالنا كمغاربة. اليوم جبت لكم 10 طواجن غادي نخدموهم عشوائيين، وانتوما غادي تصنفوهم من الاول حتى الاخر. وقبل ما نبداو بغيتكم ديروا ليا واحد اشتراك وديروا ليا j'aime الفيديو وكومونطيو ليا اين طاجين الرقم ديالو اللي عجبكم واللي يستحق يكون في المركز الاول. يلا نبداو على بركة الله. نبداو بالطاجين رقم 10. من بعد ما غسلت الدجاج دارتو في هذاك الاناء، دارت عليه مليحة، خرقوم، معلقه سكينجبير، ابزار، تومة، دارت واحد كويس الماء ولا نص كاس الماء، هي خلاتو يترقد شوية. غنشوفو شنو غادي دير من بعد. voilà هي دارت الطاجين، شوية ديال الزيت، بصيله، voilà هي قطعات البصله دارتها في الطاجين، حطات فوق الفخيطات ديال الدجاج، قطع الدجاج، دارت هذيك la marinade العيب الشرموله، ودارت بصله، دارت الزبيب. ساهل شنو هذاك، سكر ولا ملحة هذاك، والقرفه، يعني السكر هذاك، سنيده والملحه، سنيده والقرفه، قطعته يطيب. يا سلام. كيف جاكم؟ كتبوا لي في commentaire كيف جاكم هاد الطويجين. يا سلام. ندوزو للطاجين رقم 9. كيف ما العادة مورا غسيل ديال الدجاج دارتو في الطاجين، قطعات بصيله حطتها فوق الدجاج، الربيع، تومة، جوج دروس ديال التومه قطعتهم مزيان. شنو غادي دير؟ العطريه مليحة، خرقوم، كمون هذاك ولا شنو، سكينجبير، وشوية السمن، يمكن السمن. ها هي دارت زيت العود، حطاتو يتقلى، مويها، حامض مصير، غتعاود تزيد بصله باش ديرها فوق منه. يا سلام. هي دارتها فوق الطاجين. بطاطا، هذا طاجين الخضرة، وراهي قطعت بطاطا، les frites، ها هي مزيان مزيان، خصها تغسلهم من النشا. هي سلقتهم بطريقة جديدة زوينة، voilà غيجيو مزيانين، غيجيو زوينين. طاجين بالزيتون، les frites بالزيتون، خبيز، يا سلام. دابا نشوفو الطاجين رقم 8. واو، تا هو ب les frites مزيان، يا سلام. يلا نشوفو شنو غادا دير فيه ولا غادي يدير فيه، ما عرفتش. كيف ما العادة تنغسلو الدجاج، حطاتو في هذا طيبو في كوكوطيه الاول، اش دارت عليه؟ السمان، تومة، خرقوم، المهم العطريه، الزعفران دارتو في مويها، وتيدار في الماء بارد الزعفران ولا الثلج. بصيله، مويها، وعود ديال القرفه، وغطات عليه زويتينات. يا سلام، تنشم الريحة ديالو. صافي، وعاد دريساتو في الطاجين مزيان، صافي. و les frites، الفريت قشور ديال مصير، décoration. يا سلام. اكتبوا لي كيف جاكم هاد الطويجين هذا، ما عرفتش واش نسميه طاجين ولا ماشي طاجين. نمشيو دابا الطاجين، نشوفو الطاجين رقم 7. دارت التومه، دارت العطريه، الربيع، الزعفران، تتوجد في الشرموله. هي غتشرمل الدجاج ديالها مزيان. الطاجين ولا الحماس دارت زويته بلديه، حطت بصيله، هي غتفرش الفخيطات ديال الدجاج، غادي ترويه الماء، دارت شوية ديال الشرموله. غادي تقطع بصيله مزيان، دارتها في هذيك الشرمول باش ما تضيع حتى شي حاجه، ما تضيع. voilà، ها هي غادي تغطيه. شنو هذيك؟ قرفه، قرفه والزبيب وعسل مزيان. اها، مالح حلو، يا سلام. كتبوا لي كي جاكم. طاجين رقم 6، زويته في الطاجين، دجاج، سديرات وفخيضات، سدورات تما كيبانوا لي، زادت البصله، الثومه، هذيك الربيع، ساهل، العطريه غطات عليه. اللوبيا خضراء، شنو داكشي؟ البسباس، يا سلام. بطيطه. السلام عليكم. يا سلام، الصحة. طاجين رقم 5، نفس المنوال، دجاج، هاهي تدير ليه العطرية، تومة، مليحة، زدت عليه الماء، هي غتمارينيه مزيان، غتغطيه، كله طريقته، لكن زادت زويته، درتها في الطاجين، سمن هذاك، بصلة، هي غتفرش الدجاج ديالها. المغاربة راه كله التكنيك ديالو، والله يحفظ بلادنا يا ربي. بصيلة من الفوق، الزبيب، حطات داك الماء اللي بقى ديال الشرمول، يا سلام. غادي نشوفو دابا طاجين رقم 4، طاجين بالخضرة، بنين باين. حطات الطويجين ديال l'inox، درت زيت العود، بصلة، حطات دجاج مليحة، هي تقلي البصلة شوية تشحرها، الربيع، دارت خيزو من دابا مزيان باش لا يطيب، بطيطات، فلفلة خضراء، مطيشة، يا سلام باش تعطي la sauce ديالها، زيتون حمر، رشيشة ديال الربيع، les tomates cerises، citron من الفوق، كون دارت غير ال citron مصير يكون احسن. هاهي دارت العطرية مع الماء باش دير الروا. داك ال citron هكاك تيكون مع الحوت، مع الدجاج تيجي قاصح شوية، يكون مصير يكون احسن. دابا الطاجين رقم 3، دجاج بالجلبانة بالزيتون، زويته كيف ما العادة، حطات pilons ديال الدجاج تقلاوهم الاولين، بصيله، تومه، السمن هذاك، سكينجبير، خرقوم، بزار، ملحه، قلبهم شويه، الربيع، كله وطريقته، كله وطريقته، الجلبانه والماء مغلي. يا سلام، زعما الاكل المغربي، المطبخ المغربي لا يعلى عليه والله العظيم، البنه والزين، شو الزين. المهم هاهي زادت زويته، زيت الزيتون، زيتون احمر بنين. من هنا نقول لكم والله الا بنين، حامض مصير مقطع، وخلاته 5 دقائق. يا سلام، لا برافو، برافو عليك، برافو. نشوفوا الطاجين رقم 2، كيف ما قلت لكم الترتيب راه عشوائي، راه نتوما اللي غتقادوه. حطات الطاجين هذا على فكره بالدجاج البلدي، حطات الطاجين فوق المجمر، هي زادت الزيتون، عفوا الزيت بلديه، حطات الدجاج، دارت العطريه، العطريه شنو داكشي كحل، الرابوز، ناري شحال هادي ما شفتش الرابوز. ها هو المصير، بصيله، يا سلام، تغطيه، تبارك الله على الحاجه، الله يعطيها صحيحته. شنو داكشي؟ زاد الزعفران والزبيب الصفر و برقوق الزبيب، دابا نمشيو للطاجين رقم 1 اللي بان لي انا رقم 1. شوفوا نتوما شنو غيبان لكم. بالفريت والزيتون، يا سلام، باين واش بنين. كيف ما القاعدة الدجيجات مع العطرية مع الربيع، هادي دارت ربيع التومة هاكاك، شوية ديال السمن، غادي تشرمل الدجاج. الدجاج راه تيبغي العطرية مزيان، والله راه فضيحة. زويته، زيت الزيتون، بصلة، حطات الدجاج. وتحية لهاد القناة تجرب الوصفة، تيديرو زعما السيدة بزاف. حيدات الدجاج، شوف على طريقة، حيدات الدجاج من الطاجين، حطات الزيتون مع العطرية، غتدخلو الفران مع الماء. تبارك الله عليك. دخلاتو الفران، ها هو الدريساج كي داير بالهريسة، بالصحة والراحة، صحتكم. بغيتكم تقولوا لي في التعليقات كيف جاوكم هاد 10 الطواجن بالدجاج. بغيتكم ديروا لي واحد الزر ديال الاعجاب، واللي ما مشتركش في القناة يشترك، وان شاء الله غنشوف لكم الفيديو الجاي. وخليوا لي في التعاليق شنو بغيتو في الفيديو الجاي. غنقلب لكم على الغابر هاد المرة، واش بغيتو نبقاو في الطبخ المغربي ولا نمشيو للطبخ العالمي؟ ايوا سيدي، حتى لهنا غنقول لكم الصحة والراحة الحادقات، وشكرا للمتابعة. ولا بقيتي حتى لهنا خلي لي كلمة، احنا معاك. يلا شكرا.